فاطمة، وهي بنت القاسم ابن محمد ابن أبي بكر، وأمها أسماء بنت عبد الرحمن ابن أبي بكر. لذلك قال الإمام الصادق عليه السلام: ولدني أبو بكر مرتين، لأنه أمه والد أمه ووالدة أمه كلاهما يرجعان إلى أبي بكر. سيرة الإمام جعفر الصادق رضي الله عنه. لقب بالصادق واشتهر بهذا اللقب، ولقب بالإمام رحمه الله تبارك وتعالى. أولاده 7: إسماعيل وهو أكبرهم، وإن كان يكنى بعبد الله لكن أكبر أولاده إسماعيل، ولعله كان يكنى بأبي عبد الله قبل الزواج، أو قبل أن يرزق بالذرية كان يكنى بأبي عبد الله، فلزمته الكنية وإن كان أكبر أولاده إسماعيل. والثاني عبد الله، ثم موسى، ثم إسحاق ومحمد وعلي وفاطمة. هؤلاء أولاد جعفر رحمه الله تبارك وتعالى ورضي عنه. أما شيوخه فسمع من أبيه محمد الباقر رحمه الله تعالى، وأدرك أواخر الصحابة، فسمع من سهل بن سعد وأنس بن مالك، ومن شيوخه كذلك عطاء بن أبي رباح والزهري محمد بن شهاب وعروة بن الزبير ومحمد بن المنكدر وعكرمة مولى بن عباس، وكذا روى عن جده القاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق. أما تلاميذه فكثر، من أشهرهم يحيى بن سعيد الأنصاري القطان، ويزيد بن عبد الله بن الهادي الليثي، وعبد الملك بن جريج، ومالك بن أنس، وسفيان الثوري، وشعبة بن الحجاج، وسفيان بن عيينة، وروى عنه كذلك أبو حنيفة النعمان. وهنا نحتاج إلى أن نتوقف قليلا، وهو أن نعرف أن جل الرواة عن جعفر إنما هم مدنيون، وذلك أنه من أئمة أهل المدينة كما قلنا. كرمه وسخاؤه، كان من أكرم أهل المدينة إن لم يكن أكرمهم. وقد روي أنه لما سئل عن تحريم الربا وعلته قال: لئلا يتمانع الناس المعروف. وكذلك قيل إنه كان لا يطعم حتى لا يبقى لعياله شيء، يعني أنه كان كثير الكرم. قال أبو حاتم الرازي: ثقة لا يسأل عن مثله. وقال ابن حبان: هو سيد من سادات أهل البيت وعباد أتباع التابعين وعلماء أهل المدينة. قال أبو حنيفة النعمان: ما رأيت أفقه من جعفر. وكذلك أثنى عليه كثير من علماء زمانه كمالك بن أنس وشعبة وسفيان الثوري وغيرهم، حتى قال شيخ الإسلام ابن تيمية في منهاج السنة: فإن جعفر بن محمد من أئمة الدين باتفاق أهل السنة. جعفر بن محمد مدني المولد، مدني النشأة، مدني الوفاة، وقبره في البقيع رضي الله عنه وأرضاه. وهذه قضية لا بد أن يتنبه لها، وذلك أن فقه جعفر رحمه الله تعالى إنما رواه أهل المدينة واستفاده أهل المدينة، فاستفاده مالك رحمه الله تعالى، واستفاده الثوري، واستفاده شعبة، واستفاده سفيان بن عيينة وابن جريج وغيرهم من علماء المدينة. واستفاده كذلك أبو حنيفة لما زار المدينة
رأى جعفر بن محمد فسمع منه واستفاد منه. ففقه جعفر تناقله أهل السنة والجماعة، أخذوا عنه ورووه للناس وإن لم ينصوا على اسمه، وإنما أخذوا منه كما أخذوا من غيره من علماء أهل المدينة. بينما نجد أن فقه جعفر في كتب الشيعة الاثني عشرية جله بل كله من رواة أهل الكوفة. ما كان جعفر كوفيا أبدا. كيف يكون الرواة عن جعفر محمد بن سنان وعبد الله بن سنان وبريد بن معاوية وزرارة بن أعين ومحمد بن مسلم وأبو بصير وجابر الجعفي وصاحب الطاق النعمان أحول وغيرهم من أهل الكوفة؟ كيف يكون الرواة عن جعفر كلهم كوفيون؟ يكون الرواة عن جعفر كلهم كوفيين؟ كيف يمكن أن يكون هذا؟ الأصل أن الرواة عن جعفر رضي الله عنه ورحمه مدنيون، والأمر كان كذلك. نعم، لم يكن مكثرا من الرواية عن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، وهذا مذهب لكثير من أهل العلم، ما كانوا يكثرون من الرواية، ولكنه روى خيرا عن النبي صلى الله عليه وسلم وروى أحاديث كثيرة، لكن لم يكن مكثرا كأمثال الزهري مثلا أو مالك بن أنس أو سفيان الثوري أو سفيان بن عيينة، لكنه روى جملة طيبة من أحاديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فهذه بعض أحوال جعفر بن محمد رضي الله عنه وأرضاه، وهذا ما ينسب إليه في كتب أهل السنة والجماعة. هذا جعفرنا، وانظروا إلى جعفر الآخر الذي سنأتي إلى تفصيل التفريق وذكر التمايز بين جعفر الذي نعرفه وجعفر الذي لا نعرفه. ثم بعد ذلك انظروا أين تضعون أقدامكم ومن أين تأخذون دينكم. هل تأخذونه من جعفر ابن محمد المتبع للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، أو تأخذونه من جعفر ابن محمد الذي كذب عليه وألف عليه حديث كثير ليس من حديثه؟ ومن هنا نرى العذر لمن طعن في جعفر بن محمد، وذلك أنه إنما سمع وقرأ ورأى ما جاء عن جعفر المكذوب عليه من علم الغيب وسب الصحابة وتكفيرهم ودعاء غير الله تبارك وتعالى والشرك وغير ذلك. ولذلك طعن من طعن في جعفر بن محمد لهذا السبب، كما يطعن الكثيرون الآن في دين الإسلام أو في محمد صلوات الله وسلامه عليه، لكونهم وصلتهم أخبار شنيعة عن النبي صلى الله عليه وسلم يظنون أنها حق وأنه يقول بها، أو تأتيهم أخبار سيئة عن الإسلام يظنون أن هذا هو الإسلام فيطعنون به ويردونه، وما علموا أن هذا مكذوب على الإسلام، مكذوب على النبي صلى الله عليه وسلم. ونحن كذلك نقول الذي جاء عن جعفر من الشرك والكفر والنفاق والتقية والمتعة والخمس وسب الصحابة والطعن في القرآن، كل هذا نقول مكذوب على جعفر بن محمد الذي نرى أنه عالم وسيد من سادات المسلمين، فرضي الله عن جعفر ورحمه رحمة واسعة، وحشرنا جميعا معه في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.